روق روق، ما عملتي شيء بحالك؟ انت منيحة؟ أقولك رح يجي نهار نتمنى فيه ما نكون عرفنا اللي رح نعرفه. انت هلا بدك تقلي، مش رح فل من هون قبل ما تخبرني شو مخبى علي بعد وليش. أخذت قرار وبدي أخبرك عنه. بس أنا خايفة، خايفة.